يا هلا، أنا ريفو، واليوم راح أعلمكم كيف نسحب فلوسنا من STC Pay، خصوصا اللي مفعلينها في سلة. طبعا بحثت عن شروحات وما لقيت أي أحد يشرح نهائيا، لين اتصلت على خدمة عملاء STC Pay فعلموني بعد فقعة كبد. على العموم راح ندخل رابط STC Pay حق التجار أو merchant STC Pay، راح أخلي لكم الرابط تحت بإذن الله. لما ندخل ونسجل الحساب راح يطلع لنا هنا الرصيد الكلي، تمام؟ هذا هو 44.12 هللة. كيف نسحبها؟ راح نروح هنا عند لوحة التحكم وراح ننزل للعمليات، بعدين راح نروح للتسويات. بعد التسويات راح يطلع لنا هنا، بعد ما نروح التسويات راح نجي هنا تسوية جديدة، بعدين بندخل المبلغ اللي عندنا أو اللي تبون تسحبونه، بس أنا راح أسحب كل فلوسي. حلوين، بعدين راح أسوي إرسال وراح أكتب تم. عملية ناجحة بإذن الله، بإذن الله أن اليوم توصل. إذا سحبتوها يوم الجمعة ترى راح تصلكم يوم السبت بإذن الله، لأن يوم الجمعة يعتبر إجازة عندهم. وبس هذا هو الشرح، لا تنسون ال like وال share والمتابعة، وأشوفكم المقطع الجاي.